السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم طريقة تنفع للي عنده سعلة شديدة أو كحة. كل ما نحتاج هون هو حبة بطاطا، شي 3 ملاعق سكر عادي مثل ما راكم شايفين. الآن راح نقطع حبة البطاطا كأنه راح نقليها في الزيت، وتتبعوني وتشوفوا الطريقة وإن شاء الله تنفعكم. مثل ما شفتوا أنا هنا قطعت حبة البطاطا مثل ما راكم تشوفوا. بجي نجيب صحن ونحطها فيه هيك. تنفع اللي عنده سعلة. طريقتها أنه هيك. خليني بعد هيك. ونجيب السكر وبحطه حبة بطاطا صغيرة، ما شرط تكون كبيرة، وتحطوا عليها السكر هيك. للي عنده سعلة تنفعه إن شاء الله بإذن الله. هي مجربة يعني، هذه مجربينها. كانت أم ربي يذكرها بالخير تعملها لما يكون واحد فينا عم يسعل، تعملنا إياها. نحط عليها السكر مثل ما راكم شايفين. وإذا الجو بارد مثل هالوقت هذا إنه غطوها وحطوها على جنب. السكر هذاك راح يذوب مع المي مع البطاطا، انه البطاطا بتنزل المي وتختلط مع السكر، وتشربوا المي قبل النوم ولما تفيقوا الصبح بكر على الريق، انه ما راح تضركم. كمان انا عامله من قبل، راح تشوفوها عليكم هون. ليكم شكلها كيف بيصير هيك. انتوا بتاخدوا هيدي بعدين بتكبوها البطاطا، انه ترموها لا تستعملوها. وبضل هيدا مية البطاطا، ماء البطاطا مخلوط مع السكر. هيدا تشربوا منه صباح وعشية، وان شاء الله بينفعكم. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هالفكرة هاي. ولا تنسوني بالاشتراك بالقناة اللي منه مشترك، وفعلوا الجرس ليوصلكم كل جديد، واعملوا لي اعجاب. وان شاء الله مع فيديوهات اخرى ان شاء الله تنفعكم. سلام.